السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. كل سنة وانتم طيبين وعيد أضحى سعيد عليكم، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير اليمن والبركات. هننفذ مع بعض النهاردة أو هشرح معاكم إن شاء الله النهاردة خروف العيد بس بشكل أصغر شوية من اللي عملناه مع بعض، وأتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الادوات اللي هستخدمها معاكم اولا الحشو بيكون فايبر او قطن او اسفنج او بقايا الخيوط المتوفره عندنا، مفيش مشكله، ايه المتوفر عندك تستخدميه. عايزه ابره التنظيف او خياطه تكون فتحتها كبيره تسمح طبعا بدخول الخيط، وعندنا ماركر او دبوس، وعندي ابره رقم 3 وابره رقم 4.5 مليمتر. هستخدم إبرة رقم 3 مع خيط صوف متوسط السمك، وإبرة رقم 4.5 هستخدمها مع خيط القطيفة. عندي هنا خيط قطيفة هيمالايا يعني زي ما انتوا حابين، وعندنا كمان خيط القطيفة المصري. هننفذ النهاردة بخيط القطيفة المصري لأن احنا في الفيديو اللي فات طبقنا بخيط الهيمالايا، والاتنين هيدونا نتيجة واحدة. عندنا كمان يعني احنا عندنا من الهيمالايا أكتر من لون، وعندنا من القطيفة أكتر من لون. احنا طبقنا طبعا الفيديو اللي فات باللون ده، هنشتغل النهاردة باللون الأورنج وممكن بردك اللون اللبني. عندنا بردك خيط زي ما احنا شايفين البافي ده اختياري، لو حابه بعد ما نخلص الخروف خالص. هو عامه مش في فكرتنا النهارده ان احنا نستخدم البافي، بس هوريكم بردك طريقه تركيبه بحيث ان احنا نعرف لو حبينا نضيف البافي ليه هيكون شكله ايه، بحيث يكون بنفس شكل الخروف اللي عملناه مع بعض قبل كده. ان احنا بعد ما بنخلص الخروف بتاعنا خالص بنضيف الخيوط البافي بالشكل ده زي ما احنا شايفين، لكن زي ما قلت لكم هي اختياري، فهنستبعدها دلوقتي لان احنا مش محتاجينها دلوقتي. وهنحتاج طبعا للمقص او القصافة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون مجموعة من السلاسل، بتكون 8 سلسلة. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي اشتغل بالابرة رقم 3 مليمتر. لو عندك صوف ماشي، لو عندك اليز كوتون جولد ماشي بنفس حجم الابرة، لو عندك اليز ديفا بلس بردك ماشي. ممكن نصغر الابرة ل2.5 بالنسبة لكوتون جولد او ديفا بلس. هدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي ارتفع 8 سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب السلسلة الأولى وهروح لرقم 2 واشتغل فيها 2 غرزة حشو، يعني بعمل تزايد فيها كده. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، ولما اوصل لنهاية السطر لما الف اللفة بتاعتي دي كلها هاجي بردك هنا في نفس الفراغ واشتغل كمان 2 غرزة حشو. يعني في اول فراغ بشتغل غرزة 4 غرزة حشو، وفي الفراغ الاخير هنا اللي هي هتكون الزاوية التانية بشتغل 4 غرزة حشو. دلوقتي هروح للفراغ اللي بعده واشتغل حشو كده 1، واللي بعده كمان حشو 2، واللي بعده 3 4 5. كده وصلت للسلسلة الأخيرة، وهي بتكون طبعا الزاوية التانية بالنسبة لي. المرة دي هشتغل فيها 2 تزايد، يعني بشتغل فيها 4 حشو. تزايد يعني مرتين حشو كده. 1 2 3 4. كده خلاص خلصنا الزاوية التانية. هبتدي على الغرز اللي هي طبعا اشتغلت عليها من الناحية دي، اشتغل عليها كمان من الناحية دي على 5 غرزة حشو، 5 غرزة حشو زيهم كده. 1 2، وبخلي معايا طرف خيط البداية بخفيه معايا تحت ايه الغرز. 3 4 5. بعد ما خلصت الخمسة هيقابلني اول فراغ بدخل تاني واشتغل فوقيه 2 غرزة حشو، يعني تزايد مرة كمان كده. 1 2. السطر التاني هبتدي اول فراغ بشتغل فيه تزايد فوق الغرزة الاولى اهي حرف الفي ليها كده. 1 هشتغل فيها تزايد، بس طبعا في اول غرزة ابتدي اضيف الماركر عشان اعرف المكان اللي ده فين. كمان مرة في نفس الفراغ، يبقى اول فراغ اشتغلت تزايد، والفراغ اللي بعده كمان هشتغل تزايد كده. 1
2 فوق نفس الفراغ. ولما هوصل لنهاية السطر هشتغل تزايد، يبقى 3 مرات تزايد في الجهة دي، و3 مرات هيكونوا بردك في الزاوية التانية. دلوقتي هشتغل 6 غرز حشو فوقيهم 6 غرز حشو كده، 1 2 3 4 5 6. والثلاث غرز اللي جايين بشتغل فيهم تزايد، يعني 3 مرات تزايد كده، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، ودي تاني غرزة هشتغل فيها تزايد، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، تالت غرزة بشتغل فيها تزايد 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. بعد كده 6 غرز حشو فوقيهم 6 غرز حشو كده، 1 2 3 4 5 6. وهنلاقي اخر غرزة بشتغل فيها كمان تزايد، يبقى بتكمل ال3 مرات تزايد اللي في الجهة دي اللي هي الزاوية الاولى كده، 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. السطر التاني زي ما احنا شايفينه اهو. طيب السطر اللي جاي بشتغل تزايد تزايد و9 حشو، برجع 3 تزايد 9 حشو وارجع في النهاية تزايد، هيكون معايا 30 غرزة حشو. السطر اللي فات كان معانا 24 غرزة حشو. اشيل الماركر، اول فراغ بشتغل فيه تزايد كده 1 وارجع الماركر تاني، وفي نفس الفراغ هو بشتغل، والفراغ اللي جاي كمان تزايد 1 2. كده اشتغلنا مرتين تزايد، والمرة الأخيرة التالتة بتكون في نهاية السطر في آخر غرزة. طيب بنشتغل كام غرزة على كام غرزة دلوقتي؟ بشتغل 9 غرزة حشو على 9 غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هيجيلي 3 غرز 1 2 3 بشتغل فوق كل واحدة فيهم تزايد، يعني 3 مرات تزايد كده، 1 2 والغرزة التانية 1 2 والغرزة التالتة 1 2. ارجع اشتغل 9 غرز حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وفي الغرزة الأخيرة بشتغل تزايد كده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بقى معانا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي بردك ببتدي اعمل تزايد تزايد، وبعد كده 12 غرزة حشو، وبعد كده 3 تزايد، وبعد كده 12 غرزة حشو وتزايد واحدة في النهاية، بيكون معايا 36 غرزة حشو كده، غرزة وفي نفس الفراغ هشتغل كمان مرة تزايد، والغرزة اللي جاية كمان تزايد 1 2. ارجع اشتغل 12 غرزة حشو بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ارجع اشتغل 1 2 3 فوقيهم تزايد كده، 1 2 ورقم 2 1 2 ورقم 3 1 2. ارجع 12 غرزة حشو، في النهاية بعمل تزايد في اخر غرزة، بشتغل مرتين. هكمل وارجع.
رجعت لكم تاني، وكده بعد ما اشتغلت 12 غرزة حشو، اخر غرزة بشتغل فيها تزايد انكريز، يعني بشغل مرتين، واحد وكمان مرة في نفس الفراغ اتنين. السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد في سطر طبعا رقم 5 هيكون عندي تزايد 17 غرزة حشو، وارجع اعمل تزايد 17 غرزة حشو، في النهاية هيكون معايا 38 غرزة حشو. اول غرزة بعمل فيها تزايد كده واحد، وارجع الماركر واشتغل تاني في نفس الفراغ، وبعد كده هشتغل 17 غرزة حشو، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10 11 12 13 14 15 16 17. وهنعمل تزايد واحد وكمان مرة في نفس الفراغ اتنين، ارجع اشتغل 17 غرزة حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. السطر اللي جاي بشتغل غرزة فوق كل غرزة من السطر رقم 6 للسطر رقم 8، يعني 6 و7 و8 3 سطور بشتغل غرزة فوق كل غرزة بتقابلني بنفس العدد 38 غرزة حشو. هخلص بقى ال 17 غرزة دول، وهخلص كمان 3 سطور بنفس العدد 38 غرزة حشو، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت 1 2 3 سطر بنفس العدد زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية هبتدي بقى اعمل تناقص تاني عشان اوصل ل 36 غرزة، يعني بشتغل تناقص 17 حشو وارجع تناقص 17 حشو، نرجع تاني للعدد 36 غرزة حشو. هنبتديها بتناقص 1 2. طيب التناقص بنعمله ازاي كده بسرعة؟ نعمل مراجعة. بيكون عندي على الابره حلقه، بيكون عندي بين الغرزتين اللي هعمل فيهم تناقص فيهم حلقه اماميه وحلقه خلفيه. بدخل في الحلقه الاماميه لاول غرزه، وارجع ادخل الحلقه الاماميه لتاني غرزه، ارجع اسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول، يتبقوا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. هرجع اشتغل 17 غرزه حشو، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10 11 12 13 14 15 16 17. بعد الغرزة رقم 17 هعمل بردك تناقص في الغرزتين اللي جايين. بدخل في الحلقة الأمامية لأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع اشتغل لغايه نهايه السطر بيكون 17 غرزه حشو، وبعد كده 3 سطور بنفس العدد 36 غرزه حشو. بشتغل غرزه فوق كل غرزه. هشتغل بقى بقيه السطر ده 17 غرزه، والسطر اللي جاي والاثنين اللي بعده يعني 3 سطور من 10 ل 12 ب 36 غرزه حشو. انا بشغل غرزه فوق كل غرزه بس بتقابلني. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده كده. خلاص خلصنا البق. بسيب بقى مسافة من الخيط وببتدي اقص، بسيب مسافة كافية ان انا اخيط طبعا البق ده المكان دوت في الجزء اللي هنعمله من الجزء التاني من الرأس. هشيل بس الماركر، هدخل بمنزلقة في الغرزة اللي جاية، ادخل اسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي الابرة واسحب بقى الخيط خالص زي ما احنا شايفين. هسيب الجزء دوت لغاية ما نكمل بس ايه الجزء الباقي من الرأس، وبعد كده نخيط الجزئين في بعض. طيب الجزء الباقي من الرأس ببتدي بقى اسيب الابرة دي وهبتدي اشتغل بالابرة رقم 4.5 ملم. وزي ما قلت لكم نقدر نشتغل بخيوط الهيمالايا، ونقدر نشتغل باي خيط قطيف متوفر عندنا.
المهم طبعا نقضي الغرض ونقدم هدية حلوة لولادنا او لاهلنا او طبعا لاصحابنا، بدون طبعا ما تكلفي نفسك بالبقايا الخيوط الموجودة عندك. والخروف انا حبيت ان احنا نعمله مع بعض لانه حجمه صغير ومش هياخد منك كمية خيط كتير. وممكن كمان تعمليه طبعا كمشروع بسيط كده، والبنات اللي بيحبوا يعملوا مشروعات وبيتباع ويكون طبعا حجمه صغير، وهتوفري ايه كمية من الخيط. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على بالشكل ده. بدخل داخل حلقة الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هرتفع سلسلتين بسم الله كده، 1 2. هسيب اول سلسلة واروح للسلسلة رقم 2 وابتدي اشتغل فيها 6 غرز حشو. بسم الله كده 1. ابتدي اضيف الماركر. طبعا انا في الخيط ده بالذات بحب اضيف الماركر لاني بصراحة ما بشوفش بداية الشغل من نهايته. يمكن في هيمالايا بشوف شوية، لكن في الخيط القطيفة عامة بشكل عام بيكون مديكي شكل القطيفة كده، فما بتاخديش بالك من بداية الشغل فين. 2 3 4 5 6. زي ما احنا شايفين كده ابتدينا البداية عندنا. تقدري تبتديها بدائرة سحرية، وفي الفيديو اللي في الخروف اللي فات احنا ابتدينا بدائرة سحرية، لكن النهاردة حبيت استخدم معاكم الدائرة دائرة السلسلتين او الدائرة البديلة للدائرة السحرية. السطر اللي جاي بيكون عندي تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل على كل غرزة مرتين. في النهاية بيكون معايا 12 غرزة. دي كده اول غرزة، واحد، وهشتغل كمان مرة في نفس الفراغ، 2. الغرزة اللي بعدها رقم 2، 1 2. الغرزة رقم 3، 1 2. الغرزة رقم 4، 1 2. الغرزة رقم 5، 1 2. الغرزة رقم 6 والأخيرة، 1 2. كده أصبح عندي 12 غرزة حشو. زي ما احنا شايفين طبعا كمان القطيفة المصري بتحسوا ان هي بتدينا نوع كده من الشعر شوية معبرة شوية يعني، فبتكون برضك النتيجة لطيفة جدا. السطر رقم 3 بيكون عندي حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد، بكرر ده 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 18 غرزة حشو. اول غرزة بشغل فوقيها حشو واحدة، والغرزة رقم 2 بشغل فوقيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. ارجع تاني اكرر حشو واحدة فوق الغرزة الاولى، والغرزة رقم 2 بشتغل فوقيها مرتين تزايد، 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر، حشو تزايد حشو تزايد وهكذا. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 18 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون عندي حشو حشو تزايد، وبكرر دوت 6 مرات. في نهاية السطر هيكون معايا 24 غرزة حشو. حشو في اول غرزة، وحشو في تاني غرزة، والغرزة رقم 3 فيها تزايد انا بشغل فيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. ارجع تاني اكرر حشو حشو تزايد، وهكذا بكرر نفس النظام لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني ولسه مستمرين في التزايد. السطر ده هيكون عندي 3 حشو تزايد، يعني بشغل حشو حشو حشو. في الغرزة رقم 4 بشغل تزايد، وهكذا بكرر دوت 6 مرات لغاية ما اوصل لنهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو. كده 1 1
1 كده، عملنا 1 2 3. في الغرزة رقم 4 بشغل فوقيها 2 حشو، 1 2 في نفس الفراغ. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 30 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي مستمرين في التزايد، والسطر اللي جاي هيكون اخر سطر بعمل فيه تزايد، وبيكون معايا 36 غرزة حشو. بشغل 4 حشو، بعد كده تزايد في الغرزة رقم 5، وبكرر ده 6 مرات، بيكون معايا 36 غرزة حشو. وبعد كده من السطر رقم 7 ل 8 يعني سطرين ثبات ب 36 غرزة حشو بنفس العدد. بشغل كده 1 حشو، 2 3 4. رقم 5 هشغل فيها 2 يعني بعمل فيها تزايد كده 1، وكمان مرة في نفس الفراغ 2. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكرر كمان 5 مرات 4 غرز بالحشو ثابتين. وبعد كده في الغرزة رقم 5 بعمل مرتين، يعني بشغل تزايد انكريز. اما بعد كده السطر رقم 7 ورقم 8 هيكون ثبات بنفس العدد، غرزة فوق كل غرزة. هكمل السطر دوت والسطرين اللي بعده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد سطرين ثبات زي ما احنا شايفين بنفس العدد 36 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية السطر اللي جاي هبتدي اعمل تناقص، بشغل 4 غرز، وبعد كده بعمل تناقص في الغرزة رقم 5 و6 مع بعض، وبكرر دوت 6 مرات لغاية ما اوصل لنهاية السطر. برجع تاني ل 30 غرزة حشو كده 1 2 3 4 و5 و6. بشغلهم مع بعض. بدخل اخد الحلقة الأمامية للغرزة الأولى، والحلقة الأمامية للغرزة التانية، وأسحب الخيط من الحلقتين دول. هيتبقى حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. برجع تاني أكرر 1 2 3 4. الغرزتين الباقيين اللي وراهم باخد الحلقة الأمامية للغرزة الأولى. طبعا ايه بصوا هي بتبقى صعبة شوية، بس هنحاول ايه ناخدها. 1 حلقة أمامية للغرزة الأولى، والحلقة الأمامية للغرزة التانية. معايا الحلقتين على الإبرة، بلف الخيط وأخرج منهم الاتنين. اتبقوا حلقتين هلف الخيط وأخرج منهم، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. بيكون معايا 30 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، والسطر ده خلاص بقى معانا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون اخر سطر بعمل فيه تناقص، والمفروض يكون معايا 27 غرزة حشو. بعمل 3 مرات تناقص. طيب تكرار التناقص عندي هيكون بشغل 8 حشو، بعد كده في الغرزة رقم 9 و10 بشغل فيهم تناقص. 8 حشو تناقص 8 حشو تناقص لغاية نهاية السطر. دي اول كده غرزة 1 2 3 4 5 6 7 8. والغرزة رقم 9 و10 بشغلهم مع بعض. بدخل في الحلقة الأمامية لأول غرزة، والحلقة الأمامية لتاني غرزة. أسحب الخيط وأخرج منهم هما الاتنين، وأرجع أسحب الخيط وأخرج من حلقتين. أرجع تاني 8 تناقص 8 تناقص كمان مرة، يبقى 3 مرات. في النهاية بيكون معايا 27 غرزة حشو. هكمل وأرجع لكم. رجعت لكم تاني كده خلاص. بكون خلاص خلصت الجزئية دي. في المرحلة دي خلاص بقى ايه بسيب مسافة بس بسيطة من الخيط، وابتدي اقص. بدخل بمنزلقة بالشكل ده، واسحب الخيط من عندي على الابرة زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي خلاص بقى ان انا ببتدي احشي هنا فايبر وهنا فايبر، وبخيط الجزئين على بعضيهم بالخيط والابرة، بحيث ان انا بلضم ابرة الخياطة بالخيط. طبعا الباقي من الابيض اللي احنا سيبناه طبعا وكنا قاصدين نسيبه. وببتدي اسحب هنا اهو، اسحب جزء من هنا
مع جزء من هنا، وببتدي طبعا ايه اخيط زي ما احنا شايفين. هكمل بقى الدايره بتاعتي كلها واوصل الراس بالفم، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص شبكنا الراس مع بعضها. دلوقتي هنبتدي نعمل الاذن ونشبكها في المكان ده. الاذن سهله وبسيطه. هنبتدي بدائره سحريه، طبعا بنرجع تاني للخيط الصوف وبعمل دائره سحريه مكونه من 6 غرز حشو. برتفع سلسله وداخل الدائرة السحرية بشتغل 6 غرز حشو كده. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. بشد خيط البداية، بقفل طبعا السطر الأول، بدخل فوق أول غرزة وابتدي كل الغرز أشتغل عليها تزايد، بحيث إن أنا بشتغل فوق كل غرزة مرتين. في نهاية السطر بيكون عندي 12 غرزة حشو. كده أول فراغ، وطبعا بنضيف الماركر تاني مرة في نفس الفراغ. 2 الغرزة اللي رقم 2 اللي جاية برضك تزايد، كل الغرز السطر ده تزايد بحيث يكون معايا 12 غرزة حشو. 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 والأخيرة 1 2. كده بقى معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون معايا 3 حشو تزايد، بكرر ده 3 مرات. في النهاية هيكون معايا 15 غرزة حشو، يعني بشغل حشو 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 وبعد كده بعمل تزايد. كده حشو واللي جايه كمان حشو وحشو، يبقى كده حشو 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 وبعد كده بعمل تزايد، وبكرر ده كمان مرتين. بيكون معايا في النهاية 15 غرزة حشو في نفس الفراغ. هو اشتغل كمان مرة حشو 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 تزايد. 1 2 وارجع تاني اكرر لتالت مرة حشو حشو حشو، والغرزة الأخيرة بيكون فيها تزايد بشغل فيها مرتين. كده معانا 15 غرزة حشو. السطر من رقم 4 لرقم 5 يعني عندنا سطرين ثبات بنفس العدد غرزة فوق كل غرزة. هشتغل بقى السطر اللي جاي والسطر اللي بعده وارجع لكم كمان نكمل مع بعض. بعد ما اشتغلنا سطرين بنفس العدد هنبتدي نعمل تناقص. هشتغل 3 حشو تناقص 3 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر بيكون معايا 12 غرزة حشو. كده 1 1 1 3 مرات بشتغل فوق كل غرزة غرزة، ورقم 4 و5 بشغلهم مع بعض. بكرر دوت 3 مرات. في نهاية السطر بيكون معايا 12 غرزة حشو. بعد كده هرتفع فوق منه بعد ما اخلص السطر ده بنفس الطريقة هرتفع سطرين ثبات ب 12 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. وفي النهاية طبعا زي ما احنا شايفين بيكون شكل الاذن كده، بسيب مسافة من الخيط. هرجع لكم بقى ايه نثبتها في رأس الخروف مع بعض. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر بمشي بمنزلقة بس لغاية الغرزة اللي جاية، وبسيب مسافة من الخيط وابتدي اقص واسحب الخيط الاول كده والضمه. في امكاننا يا بنات طبعا احنا قبل ما كنا نركب الجزء القطيفة ده كان ممكن نثبت الاذن الاول وبعد كده ايه نركب الجزء القطيفة، يعني ايهما اسهل بالنسبة لكم بنعمل.
بس بضم الاذن على بعضها بالشكل ده وبشكل بسيط. هو في الجزء دوت على فكرة اهو. هبتدي بقى ايه اثبتها. مرة بخيط في الأذن نفسها ومرة بخيط في الرأس زي ما احنا شايفين لغاية ما بتثبت الأذن معايا بالشكل ده. وبثبت الأذن التانية بردك بنفس الطريقة. كمان مرة عشان طبعا احنا عارفين ان الحاجة دي بيلعب بيها أطفال، والأطفال طبعا أحباب الله وانتوا عارفين بيلعبوا بالألعاب بتاعتنا ازاي. فنثبتها ايه كويس جدا علشان ما تتفكش. هدخل بقى الخيط من أي مكان بالشكل ده، وبعد كده ببتدي بقى الخيط ده كله ادخله داخل الرأس تاني، وبخيط بقى الودن التانية بنفس الطريقة، وارجع لكم نكمل الارجل وبقية الجسم مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. خلاص كده ثبتنا الاذن. في المرحلة اللي جاية نبتدي بس نطرز الفم. انا هسيب هنا عندي 1 2 3، هعد من بعد 3 1 2 3 ونمشي كده. ده هنا البداية 1 2 3، هدخل من عند ال3 وهاجي كده بس بميل. هعد بقى 1 2 3 4 وهدخل بالشكل ده، وهعد بقى من هنا كده. ده 1 2 3 4 5. بعد كده بدخل بس طبعا انا ايه مثبتش الجزء ده، معلش. هنرجع تاني. ادخل في المكان ده اهو، اسحب بس الخيط كده شوية وهاجي هنا تاني. عد 1 2 3 4 5 وفي رقم 6 بدخل وهرجع تاني نفس المكان اللي انا فيه بس عشان اثبت الخيط. وارجع ادخل من هنا، ارجع للجزء اللي تحت، هنزل سطرين بس يا بنات اهو، وهسحب الخيط اللي فوق هنا كده بالشكل ده. ارجع ادخل تاني بالشكل دوت كده. خلاص حددنا الفم. انا مش محتاجة طبعا ان انا ادخل اكتر من كده. همشي بقى بالخيط دوت لاي فراغ بالشكل ده واخرج منه. العيون هتكون اما انك تستخدمي العيون اللي هي طبعا بتتباع جاهزة البلاستيك دي، او ان احنا بنستخدم خرز، او بنستخدم زرارين، مجرد زرارين بس ان انا هلزقهم او هخيطهم بالخيط والابرة او بمسدس الشمع، ايا تفضلي طبعا اي هنستخدم. طيب دلوقتي المفروض بقى ان احنا نعمل مع بعض الارجل الخروف وبعد كده الجسم. هما دول الجزئين الباقيين عندنا من جسم الخروف. طيب الارجل عشان طبعا نخلص منها هي سهلة طبعا وبسيطة، مش محتاجين خلاص ايه الخيط الاسود تاني. بتكون عبارة عن دائرة سحرية 6 غرز حشو، والسطر اللي بعده بيكون تزايد على كل الغرز، يعني 12 غرزة حشو. بشتغل بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 واشد الخيط بالشكل ده. هدخل فوق
كل غرزة من الغرز واشتغل فوقيها تزايد، يعني بشغل 12 غرزة حشو على 6. كده 1 2 في نفس الفراغ، ارجع دي رقم 2 اهي، 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 1 2. السطر اللي جاي لسه مستمرين فيه تزايد، بشغل حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد، في نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. يعني اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة، والغرزة التانية بشغل فوقيها مرتين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رقم 2 بشغل مرتين، كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. وفي نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. بعد كده السطر اللي جاي بيكون من رقم 4 لرقم 7 4 سطور بشتغلهم ثبات بنفس العدد، 18 غرزة حشو. هخلص السطر دوت واربع سطور كمان بعد منه غرزة فوقيها غرزة، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلت للسطر اللي هبتدي اعمل فيه تناقص. بشغل غرزة حشو والغرزتين اللي جايين فيهم تناقص. في نهاية السطر طبعا بكرر دوت 6 مرات، في نهاية السطر برجع تاني ل 12 غرزة حشو، حشو تناقص لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر خلاص بنشيل الماركر مش محتاجينه. في الغرزة اللي جاية بعمل غرزة منزلقة، وابتدي اسيب مسافة طبعا كافية لخياطة الرجلين، وابتدي اقص الخيط، بسحب الخيط بالشكل ده. هحشي بقى ايه فايبر او اسفنج او بقايا الخيوط المتوفرة عندنا. وفي المرحلة اللي جاية هنبتدي بقى ايه نعمل جسم الخروف مع بعض. ابتديت اعمل الجزء الاول. انا طبعا اشتغلنا مع بعض في الرأس لغاية ما وصلت للسطر، اشتغلت 6 غرزة حشو يعني سلسلتين وبعد كده 6 غرزة حشو. السطر اللي بعده كان عندي 12 غرزة حشو، كان فيه تزايد في كل الغرز. السطر اللي بعده ب 18 غرزة حشو يعني بعمل حشو حشو تزايد. السطر اللي بعده بعمل 3 حشو تزايد لغاية ما اوصل لنهاية السطر، بكرر ده 6 مرات بيكون معايا 24 غرزة حشو. اللي بعده بيكون عندي 3 حشو تزايد، في نهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو. في السطر اللي بعده بشغل 4 حشو تزايد، بكرر ده 6 مرات بيكون معايا 36 غرزة حشو. وهو نفس اللي عملناه في مرحلة رأس الخروف. في المرحلة اللي جاية هبتدي ازود بقى التزايد ودوت ما اشتغلناهوش مع بعض، فهبتدي اشتغله معاكم. المرة دي طبعا اخر حاجة عملتها كانت 4 حشو تزايد، المرة دي هعمل 5 حشو بعد كده بعمل تزايد. في نهاية السطر بيكون معايا 42 غرزة حشو. بكرر ده طبعا 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر ب 42 غرزة حشو. كده 1 2 3 4 5. وفي رقم 6 بشغل تزايد يعني بشغل مرتين، كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. وبكرر دوت كمان 5 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر ب 42 غرزة حشو. السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد، وهيكون اخر سطر معانا في التزايد. المرة دي هشغل 6 غرز حشو بعد كده تزايد، وبكرر دوت 6 مرات. في نهاية السطر بيكون معايا 48 غرزة. كده 1 2 3 4 5 6.
وفي رقم 7 بشتغل تزايد، يعني بشغل مرتين واحد وفي نفس الفراغ كمان مرة يبقى 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر ب48 غرزة حشو. وبعد كده السطرين اللي جايين هشتغلهم عفوا 3 سطور ثبات من السطر رقم 9 للسطر رقم 11 بنفس العدد 48 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلاص خلصنا الثلاث سطور بنفس العدد 48 غرزة حشو. المرة دي هنعمل تناقص ونبتدي نشتغل 6 غرزة حشو، وبعد كده في رقم 7 ورقم 8 بعمل تناقص، يعني 6 حشو تناقص 6 حشو تناقص. بكرر ده 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيرجع معايا تاني 36 عفوا 42 غرزة حشو. كده 1 2 3 4 5 6 و7 و8 بشغلهم مع بعض. وبكرر دوت لغاية نهاية السطر اللي معايا. بيكون معايا تاني 42 غرزة حشو، 6 حشو تناقص لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني والسطر ده مستمرين في التناقص. المرة دي هعمل 5 حشو تناقص، يعني بعمل 5 غرز حشو في رقم 6 و7 بشغل تناقص مع بعض. في النهاية يكون معايا 36 غرزة حشو. كده 1 2 3 4 5 ورقم 6 و7 بشغلهم مع بعض. باخد الحلقة الأمامية لأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة، وألف الخيط وأخرج من الاتنين وأرجع ألف الخيط وأخرج من حلقتين. بكرر كده لغاية نهاية السطر. وبعد كده السطر اللي جاي هيكون طبعا تكرار بقى للتناقص في الرأس زي ما احنا عملنا مع بعض. بشغل 4 حشو تناقص، بيكون معايا بكرر دوت 6 مرات لغاية ما بوصل للنهاية. بيكون معايا 30 غرزة حشو. السطر اللي بعده بيكون 3 حشو تناقص وبكرر ده 6 مرات. في النهاية بيكون معايا 24 غرزة حشو. السطر الأخير بيكون 2 حشو تناقص وبكرر ده 6 مرات. في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو. بعد كده السطر الأخير بقى خالص في لينا في الرأس بيكون عندي حشو تناقص حشو تناقص 6 مرات. في النهاية بيكون معايا 12 غرزة حشو. بكمل بقى لغاية ما بوصل لرقم 12 غرزة حشو بنفس التسلسل اللي عملناه في الرأس هو وارجع لكم نقفل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 12 غرزة حشو. في النهاية خلاص بقى بقفل بمنزلقة في الغرزة اللي جاية، وبسيب مسافة من الخيط وببتدي اقص الخيط. بسحب الخيط من هنا وببتدي بقى بعد كده هسحبه واحدة واحدة من داخل الجزء دوت واقفل الجزء دوت زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. اذا طبعا عندك ابرة تسمح بدخول الخيط دوت فيها بتلضميها وبتخيطيها بالخيط والابرة، لكن احنا ما عنديش بصراحة ابرة تسمح بدخول السمك الخيط ده، فايه بنشد كده بابرة الكروشيه نفسها بنقفل ايه الجزء الاخير زي ما احنا ايه شايفين بالشكل دوت. ده بيكون جسم الخروف، فبدخل بقى من الداخل اسحب الخيط دوت اللي هو طبعا متبقي عندي كله لداخل جسم الخروف، وبعتبره طبعا من الحشو لغاية ما بدخله كله خالص. وببتدي اشبك الرجلين ورأس الخروف زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اجيب رأس الخروف في المكان دوت وببتدي اثبت بالخيط والابرة، وبعد كده بركب الارجل 4 ارجل
هخيط بقى كل دوت زي طبعا ما خيطنا الرأس، وارجع لكم نكمل مع بعض. هو كده الخروف بيكون خلص، وبلزق العيون بتاعتي بمسدس الشمع. لكن حابة اوريكم ازاي برضك لو حابين نضيف خيط البافي ازاي هنضيفه. انا طبعا عملته معاكم في الخروف السابق، اللي يحب طبعا يراجع الطريقة كاملة يشوف الفيديو الخروف الكبير، وهعيد برضك شرحها في جزء بسيط هنا دلوقتي، ونشوف الخروف بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلاص الخروف بتاعنا ثبتنا كل اجزائه، مش باقي بس غير ان احنا نلزق العيون بمسدس الشمع او بالغيره. هلزقها طبعا زي ما احنا شايفين، وهنخلي الاتنين جنب بعض كده بالشكل ده، او بنحط خرزتين باللون الاسود، او بنحط زرارين زي ما احنا شايفين. طيب المرحله دي هو كده خلاص خروف كامل، وممكن خلاص بقى نعمله هديه زي ما احنا شايفين. طيب لو حابين ان احنا نضيف خيط القطيفه نعمل ايه يا بنات؟ عفوا خيط البافي. بجيب خيط البافي، وزي ما قلت لكم قبل كده شرحته في الفيديو الخروف السابق. جيب بس بداية الخيط، بفك عقدة او عقدتين منه، هي كده كفاية، انا كنت فكة واحدة قبل كده. وباجي من اي منطقة طبعا هبتدي منها تشبيك جزء البافي. هنا هو وليكن مثلا دي الخروف، وببتدي ادخل من اي مكان اسحب جزء الخيط ده، وبعد كده ببتدي بردك تاني اسحبه من مكان تاني، لغاية ما بخفيه ايه في الداخل. مش هطول عليكم. في المرحلة طبعا اللي جاية بيكون عندي احنا عدد الغرز اللي احنا بنكون شغلينها اهي. عدد الغرز موجود عندي. ببتدي اجيب الحلقات، بس لازم طبعا اثبت الجزء ده، وموجود عندكم في الفيديو الخاص بالفيديو الخروف الاول. ابتدي ادخل من تحت الغرز واسحب حلقة البافي بالشكل ده من تحت، والغرزة اللي بعدها اهي اسحب منها حلقة البافي اللي بعدها، والغرزة اللي بعدها، وهكذا. بفضل بقى اسحب الحلقات من تحت الغرز. السطر ده يخلص اتاني دايرة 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 كده لغاية ما اوصل للسطر التاني، وبعد كده ده وده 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 وده. لما بوصل لمكان الايدين او رجلين بشبك مثلا الغرزة دي، وبعد كده امشي على الغرزة دي، وبعد كده امشي على الغرزة دي، وامشي املى المكان دوت، وبعد كده ارجع تاني املى المكان ده، وارجع لنفس الدائرة، وافضل اعمل الدائرة بالشكل دوت لغاية ما بوصل لمكان الرأس. هبتدي بقى ادور الخيط بتاعي، يعني مثلا الغرزة دي انا وصلت لهنا اخر غرزة، ببتدي بقى اسحب خيط البافي من المكان ده لغاية هنا، وارجع تاني كده، وارجع تاني كده، وارجع امشي بشكل حلزوني لغاية ما بوصل ايه للنهاية. في النهاية طبعا بيكون شكل الخروف زي ما احنا عملنا الخروف الكبير مع بعض زي ما احنا شايفين، وركبنا خيوط البافي فيه. اذا حابين طبعا نخلي الخروف بخيوط البافي هيكون بنفس الشكل دوت. اذا حابين ان هو طبعا يكون سادة خلاص مش هنضيف خيوط البافي، وهنسيبه سادة زي ما هو كده بالشكل دوت، وهنقدمه كل سنة وانتوا طيبين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. انا طبعا هعمل يعني هسيب ده كده زي ما هو، هركب بس ايه العيون فيه، وهعمل كمان واحد باللون اللبني وواحد باللون البينك، وبنعمل مجموعة الوان وبتقدميها طبعا لاصدقائك وحبايبك. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.